مساء الخير عليكم اهل اليوتيوب، DZ يوتيوب كيما نقولوا حنايا. جيت هاد الفيديو الزوجة تاع هاد النهار السعيد اللي انا فيه باش ندير لكم، باش نجاوبكم شوية على les commentaires تاع les vidéos اللي فاتوا، تاع اللي هضرت لكم على l'immigration. وقلت لكم زعما خلاص الامر، قلت لكم زعما من الارجح زعما كنت تساعفني انايا، كنت تساعفني ديرني في الراي شريك كيما نقولوا حنايا، قعد وين ما راك، tant mieux pour toi، راك غاي وين ما راك. parce que قلت لكم انا بلي خلاص الامر باختصار شديد بلي la majorité des Algériens اللي شفتهم ما نجحوش في الخارج، ما نجحوش في الخارج. اصلا كيما قلت لكمش ما عنديش انا النجاح يولي مليونير، راك فاهم. انا النجاح عندي من واحد نجم يعيش tranquille، يعيش ب la dignité تاعو، يعيش normal، هذا ما كان، ويعيش بلا ما يهلك الغاشي ولا الغاشي يهلكو، راك فاهم. هذا ما كان، c'est زعما c'est simple، c'est حاجة simple. هاد la définition السهلة هذه ما دوكش نطبقها على بزاف تاع les Algériens. عطيت un chiffre 99% قلتها هنايا. bon كاين ناس ناقشوني في هذا ال chiffre، c'est vrai كي تجي في les chiffres bon ينجم يكون فيها نقاش، بالك تمشي 99، بالك 95، بالك 89، بالك 92، فهمت. تعرف فهميش نهضر لكم زعما تقريبا كيما نقولوا حنايا بالفرنسيسه la quasi-totalité، زعما تقريبا tout le monde. donc واحد شحال من حاجة جات. bon كاين واحد bon قال لي ما راكش crédible في هضرتك، ما نجمش نساعفك في هضرتك، راك عايش في الخارج، راك عايش في الخارج، donc جايبها لي زعما انا نروح وانتم ما تروحوش. باش تنجم تكون crédible يليق لك تكون عايش في الجزائر ولا تروح تعيش في الجزائر. bon هاد الهضرة ما ساعدتنيش بزاف. علاه؟ لا خاطرش هاد السيد كان ينجم يكون عندها الصح لو كان رحت y a 6 mois ولا رحت y a un an ولا كيما هكا، وقال انت تكذب علينا، انت تروح احنا ما نروحوش. c'est vrai تنجم تشوفها كيما هكا. donc هاد السيد عندها الصح، واحد الصفة ينجم يكون عندها الصح، c'est vrai نستعرف باللي قالها. بصح en même temps واحد راه يطير، بصح ما عنديش ال zoom هنا باش نوري لكم. راه داير كيسموها، نسيت اسمع، واحد صاحبي مقود يديرها، دار une voile كي الباراشوت. نشوف نقبضوها. شوف داير واحد la voile كل ربا، je crois pas تشوفها. وين راه الضو بزاف. داير كل parachute en fait، وداير موتور على ظهره، mais bon ما يبانش. سمحوا لي على هذا الاخر، ما عنديش zoom باش نقبضوه مع الضو. donc قلت لكم باللي رحت en 92 91، donc رحت y a 20 ans. رحت في واحد المرحلة كانت الجزائر في مرحلة كانت هنا l'Europe في مرحله، وعقل الصور كيما نقولوا حنايا. donc في ذاك الوقت c'est vrai que رحت. la décision اليوم لو كان نبغي نعاود نخمم فيها دروك ما على باليش c'était bien ولا لا. donc مانيش نعاود نولي en arrière، c'est trop tard. راني هنا راني mais باش نقول لكم باش تروح للخارج c'est sacrifice كبير، sacrifice كبير بزاف. La vidéo اللي قلت لكم الخطرة اللي فاتت، الهضرة اللي قلتها لكم كان فيها زوج تاع الدوافع، كان فيها زوج تاع les motivations. غادي نقولهم لكم normal، je veux dire مانيش نخزن عليكم. je pense انا نعرفوا بعضنا بعض ça fait 4 ans ولا، عمري je pense ما خزنت عليكم حاجة ولا قلت حاجة وقاصد اخرى، ولا ماش نحوس هنايا في يوتيوب باش نتزوج ولا باش زعما تعطوني شي اختك ولا حاجة كيما هكاك، فاهم، باش نبان لك ناس ملاح. donc je m'en fous انا كون بالك ماشي ناس ملاح. كاين زوج صوالح داخلين في les vidéos اللي قلت لكم الخطرة اللي فاتت، حاجة ليكم حاجة ليا. bon الحاجة اللي ليكم c'est في المصلحة تاعكم. زعما كان يا en toute sincérité بزاف جزائريين شفتهم عايشين في الخارج ما شفتهمش فرحانين، ما شفتهمش غاية، وشفتهم بعاد على والديهم، بعاد على la famille تاعهم. وكاين بزاف اللي بعاد على l'environnement اللي بغاو يعيشوا فيه. مثلا كاين اللي مدين. bon ندوروا على صحاب الدين، c'est pas vrai، مانيش نحاول نجبد صحاب الدين، mais باش نقول لكم بزاف تاع les Algériens. نعطيكم غير exemple simple، نعطيكم exemple simple. في الالمان البارح جا un jugement بلي لو كان واحد يطهر ولده ينجموا يدخلوه للحبس، راك فاهم، parce que le tribunal قال باللي ما نجموش نفرضوا على un enfant اللي ما ينجمش يعطي الراي تاعه، ما نجموش نفرضوا عليه une opération chirurgicale qui est irréversible. مع irréversible معناتها ما تنجمش تولي en arrière. هذيك l'opération une fois ديرها c'est كملنا. donc هذاك l'enfant راه صغير وما عندهاش مرض ولا حاجة اللي كان ينجم يرد هذيك l'opération متحتمه. C'est غير زعما قال لك pour des raisons religieuses راك باغي دير لها هذيك l'opération. donc. قال لك هذيك l'opération ماشي مقبوله، تنجم تروح عليها للحبس. Alors غادي نجمو نديرو عليها فيديو، هذه كان ندخلوا في هذا الاطار نروحوا بعيد، بصح bon ما نديرش عليها فيديو الخطره. غير باش تشوف حاجة سهله، مثلا صوالح كيما هاك. Donc انت لو كنت تكون عايش في الخارج، ماشي انت، bon ماشي عليك انت en particulier، يعني les Algériens en général عندهم صوالح، عندهم عادات وتقاليد وحساسيه كيما نقولوا par rapport les traditions، par rapport الدين، par rapport كيما هكا. وما شفتش باللي l'environnement هنا en Europe يولمهم. هذه الحاجة الاولى. Donc غير un exemple كيما تروح لالمان تطهر ولدك تسبحك في الحبس غدوه. Donc راني جايك هذا الموضوع الاول نجي نهضر لكم 10 تاع les vidéos نفهمكم علاه en général اليوم un jeune ماشي من المصلحة تاعه باش يروح. كاين pourcentage يجوا يروحوا يسلكوا، ما قلت لكمش pas، ما في الفيديو تاعي ما قلت لكمش impossible. قلت لكم باللي لو كان نبغي نقمر دروك، لو كان نبغي نحط 20 pounds على واحد est-ce que غادي يخسر ولا غادي ينجح في الخارج، نحط باللي غادي يخسر، parce que على بالي باللي les chances باش العكس يصرى sont très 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 faibles. ماشي très faibles على خاطري ولا خاطرك، très faibles parce que المجتمع اللي عايشين فيه كيما هكا. هنا كاين des Européens راهم يلموا في الزبل، donc tu comprends، تجي نتايا تدخل في وسطهم، bon حاول سلك، حاول سلكها. Mais en tout cas نقول لك حاجه، ça fait 20 ans que je galère هنايا، ça fait ما كاينش نهار ما فوتاش guerre هنايا، c'est une guerre كل يوم. C'est pas كيما يقول غير اللي يحرث الحمار يدكها، ça signifie اللي يدخلها هنايا ولا تعطي الحكومه، هذا ما كان تو تعطي الحكومة بصفة ولا بوحده اخرى. نعرف بزاف تاع les Algériens اللي كاين اللي يديروا business، كاين اللي خدموا بزاف هنايا وكل شيء، وكي تهضر معاك بيروح البلاد. علاه بيروح البلاد؟ هذا pour une raison، c'est pour une raison. هذه وحده بغيت نقول لكم. وحاجه زوجه باش ما نكذبش على خاوتي ونكونوا زعما يكون فيها سوء تفاهم ولا تكون فيها hypocrisie، ولا قلت لكم ما نبغيش l'hypocrisie. C'est انت ما تساعدنيش كي تجو، sincèrement ما تساعدنيش كي تجو. انا لو كان جيت نفوتي extrême droite، فاهمني، ما نكذبش عليك في وجهك نقولها لك. كاين بزاف راهم يفوتو islamiste، يقول لك انا voter islamiste. انا ما نقول لكمش، انا كون جيت نفوتي extrême droite. لا علاه غادي تشوكي، extrême droite، oui bah oui خويا، ها ولا من لا على انا باغي تجي، مش باغي تجي. علاه مش باغي تجي؟ نفهمك في هذه اللي مش بالكم تجو، فيها زوج تاع الامور. الامر الاول c'est que كل ما Algérien راه يجي يحط كراعه حنايا في 99% تاع الاحوال، كل ما Algérien يحط راه ينقص من السمعة générale تاع les Algériens. Ça signifie كل ما Algérien يحط، تحط تحت الطيارة باش يقعد هنايا، انا ما نجمش نقص لي الحظ تاعي باش نقول انا Algérien. Ça signifie je suis obligé باللي كي يهضروا على Algérien مع Algérien نهرب على ال sujet. علاه؟ Parce que الناس كي تسقسيهم بزاف، كي تسقسيهم les 20 dernières fois يتلاقاو مع un Algérien، c'était parce que un Algérien خونهم ولا un Algérien ضربهم ولا شافوا un Algérien يكمي في المترو ولا حاجة كيما هكا. Donc généralement les Algériens اللي تصدرهم من الجزائر، كاين ناس ملاح، كاين ولاد فاميليا، c'est pas مانيش نقول لكم، بصح بزاف بزاف بزاف. تبعوا غير les nouvelles à Genève مثلا، la ville de Genève، كي جبت passeport algérien la police راهم يبغوا ينقزوا عليك. علاه؟ لا خاطرش خيان من الجزائر، راهم des centaines de voleurs algériens داخلين على يخونوا les touristes، يخونوا الناس، يكسروا الزاج تاع الواطه، يخونوا les postes وكل شيء. ما كاش un jour sans qu'ils arrêtent des Algériens. Donc هذا الامر الاول. Ça signifie انايا حنايا الناس تشوفنا déjà ils nous jugent، يشرعونا، راك فاهم. Ça signifie que on doit se comporter، بالك باش يشوفوك égal مع un Européen، باش tu dois te comporter 10 fois mieux qu'un Européen. Ça signifie تمشى نيشان في الطريق، تقطع من يكونوا خطوط، راك فاهم، باش ما تعطيش نظره ماشي مليحة على les Algériens. Des fois يكونوا الناس دايرين la musique ولا كيما هكا à fond، حالين زداج، ولا تكون musique européenne ولا يكون un Européen، ما كاش يديها فيه ولا الاخر، قال c'est des jeunes راهم ils s'amusent، هيا معليش، c'est des jeunes qui s'amusent. انا لو كانت نطلق اغنية تاع حسنين، نحل الزداج ونجي فايت على 10 تاع الصباح رايح الخدمه، فاش العرب كي دايرين aucune، يقول لك ما عندهمش كاع ال savoir-vivre ولا ما عندهمش ولا c'est de l'incivilité ولا حاجة كيما هكا، فاهم. Donc on est obligé، donc كاع comportement هذاك اللي نبنوه حنايا، الفئة تاع les Algériens اللي خصنا que les Algériens يكون عندهم سمعه مليحه، يجوا يحطوا هكا يخسره لك في نهار، يخسره لك كاع 10 ans تاع خدمه، يخسرها لك في 3 ايام. Donc هذه الحاجة الاولى. وبزاف راهم يجوا من الجزائر يعطوا سمعه ماشي مليحة على les Algériens. دايما انا قلت لكم ماشي مليح تخالط les Algériens في الخارج، هاد ثاني عليها فيديو. وحاجه الزاوجه في هالمضمار toujours، parce que بزاف راهم يجوا يقودوا علينا، راهم يجوا يقودوا علينا. نقول لك علاه كي يقودوا علينا. انا من رحت حاسب رحت باطل، حاسب جاتني باطل، c'était gratuit. من رحت راك فاهم، كاين اللي راه هنايا صافي بالك راه 20 ans، صافي 20 ans راه ياكل في البنان والكيوي بالمغرف ويتفرج في ال télé وراه عاجبه الحال ويقول لك انا عجبني الحال. انا لا، ما عجبنيش الحال من رحت. انا 20 ans هذه اللي فاتت ضيعت بزاف صوالح، ضيعت صوالح اللي عمري ما غادي نعاود نشوفهم، راك فاهم. خاوتي كبروا ما شفتهمش كي كبروا، ما غاديش يعاودوا يصغروا يعاودوا يكبروا ليا، يعاودوا لي الفيلم، c'est trop tard، ما غاديش نعاود نشوفه. Mes parents الشوابين تاعي كانوا mais رحت كانوا jeunes، كانوا يخدموا، كانوا راهم à la retraite دروك. هذوك les 20 ans ما غاديش نعاود نشوفهم، ما غاديش نعاود نعيشهم، راك فاهم. كيما هكا بلا ما نحكي لك على الناس اللي ماتوا من راح القبر تاعهم ولا صوالح كيما هكا، راك فاهم. Le prix que j'ai payé باش رحت، لو كان نعاودوا على ديك كون نعاودوا نزيد نعاود، je suis pas sûr كون نعاود que je suis prêt باش نعاود نخلصها. هذاك le prix خلصها parce que ما كانش على بالي به. C'est كيما من تدخل des fois تدخل في un contrat ولا حاجة وانت ما على بالكش، تحسب باللي راهم en ta faveur، حتى من توي تخلص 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 يقعروك، تفهم باللي لو كان على بالك من قبل كنت ما تدخلش في هذه l'affaire. انا ثاني كان على بالي ما ندخلش، c'est trop tard باش نولي دروك. لو كان جيت نعرف الطريق back en arrière كون عاود وليت، ما نعرفش الطريق، c'est trop tard. لو كان جيت نعرف الطريق باش نروح لدارنا كاني رحت، mais c'est trop tard، je ne peux pas. Donc هاد القيمة اللي خلصتها شي عندي en échange؟ عندي en échange مجتمع tranquille، مجتمع منظم، مجتمع ما كاش اللي يلاحظ عليك، مجتمع ما كاش اللي يعسك من الثقه، ما كاش يدخل روحه في حياتك، ما كاش. صح عندي هاد la compensation، c'est une compensation، c'est même pas ما تلحقش même pas 1 pour mille de اللي ضيعته. Ça signifie خلصت. C'est لو كان نقول لكم هاد l'auto شريتها 10 millions d'euros، هاد l'auto c'est vrai que شابه مليحة confortable ماشي، بصح elle vaut pas le prix اللي خلصتها بها. Ben c'est exactement pareil الخارج، il ne vaut pas le prix اللي خلصتها بها. Donc من هربت انايا؟ من هربت؟ هربت من les Algériens، ما هربتش من الجزائر، متفاهمين. هربت من les Algériens كمجتمع، هذاك المجتمع algérien ما عجبنيش انايا، هربت منه، راك فاهم، هربت منه. Donc لا بغيت تعاود تجي وتخلق لي هذاك المجتمع algérien اللي هربت منه، وهذيك الهربه خلصت عليها un prix اللي ما تنجمش تتوقعها في راسك، باش تعاود تخلقها عليا هنا. ابانايا لو كان يجوا الناس يقولوا لي يديروك في طيارة ويوصلوك لداركم، نقول لهم فوتي عليكم، même كان ثاني يديروني في طيارة ويوصلوني للدار، باك يساعدوني كان يديروها. Tu comprends؟ فهمت علاه نقول لكم ما تجوش. Voilà، جبت لكم deux raisons. خلاصه الامر، une raison c'était ليك، une raison c'était ليا. في la raison c'était ليا y avait deux فيها داخله deux raisons. C'était واحدة que بزاف راهم يخسروا السمعة تاع les Algériens، وك الزوجة ال prix اللي خلصته باش رحت منكم، باش بعدت من المجتمع الخامج تاعكم. Je suis désolé de le dire، المجتمع تاعنا خامج، كل الخماج، وطرق ما تدخلش في لساننا بلي المجتمع تاعنا خامج ما غاديش نسقموه. D'abord تدخل في لساننا كنتيقنوا كنسنيو que المجتمع تاعنا خامج، كرانا التاليين في بزاف صوالح، que بلدان بداو تحتنا وعادوا طلعوا، que بلدان استقلوا il y a 10 ans راهم طلعوا راهم فايتيننا، alors احنا مازلنا هنايا. Donc البلاد اللي صنعوا فيها سكايب، تسمعوا بسكايب، كي البلاد اللي خلقوا فيها حاجة كيما سكايب، حاجة تكنولوجي كيما هكا بزاف صوالح، استقلت il y a 20 ans، راكم فاهمين. احنا قاعدين كيما هكا. Bon سما خلاص الامر قلت لكم ما خصني تجوا تعاودوا تخلقوا لي المجتمع تاعكم هنايا، c'est tout. هذا ما كان، ما تساعدنيش انايا، tout simplement ما تساعدنيش، ça m'arrange pas، parce que لو كان نبغي، كون جيت نبغي المجتمع algérien en tant que tel كيما يتمشى، لو كان قعدت في المجتمع algérien وكان رحت له وكان ما خلصتش هذاك le prix incroyable غير باش بعدت عليه. C'est tout, as simple as that، c'est très simple، ماشي حاجة معقدة باش تفهموها. Voilà، je pense كيما هكا رانا زعما الامر رانا وضحناه وما يكونش فيه سوء تفاهم وصوالح كيما هكا. تهلاو في رواحكم. عرب اليوتيوب غادي نكملوا هذا الفيديو بهذا ال train اللي راه فايت. تعطيكم نظره شوية romantique على l'Angleterre. راه كاين سي ام ا سي جي ام ا بي ال سي ام ا سي جي ام واحد اخر، photo واحدة اخرى على سي ام ا سي جي ام سي ام ا سي جي ام. هادو هما سي ام ا سي جي ام encore une fois. هنايا راهم سي ام ا سي جي ام، راهم شوية ربحوا لها MSC. ايا تهلاو في رواحكم ونشوفوا في. في فرصة سعيدة وصاي بسلامه، صحيتو جماعه. et puis ما ديروا النية كما نقولوا حنايا، ديروا النيه. هذه غير هضره، هذه ماشي حيدوره، هذه غير هضره. واذا كان عندكم شك ولا ريب ولا فلاني نقوله، ديروا des commentaires و je suis ouvert aux commentaires، مانيش خشين ولا حاجة كيما هكا. هاي بسلامه، صحيتو.